اهلا وسهلا بكل متتبعي قناه سعاد تيفي. كنشكركم جزيل الشكر على حسن المتابعه. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في كامل الصحه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم حلوى لشرب الشاي، كتدب في الفم، هشيشه هشيشه ولذيذه وجد اقتصاديه. نتمنى من كل قلبي انها تنال اعجابكم. اول حاجه غادي نحتاجو بيضه وحده، نصف كاس ديال الزيت، يعني نصف كأس فقط ديال الزيت، ونصف كأس ديال السكر. حلاوة دائما كتبقى حسب الرغبة. غادي نحتاجو 2 معالق الزبدة. كتبقى الزبدة اختيارية، بغيتو توضعوا كاس ديال الزيت وتستغناو على الزبدة ماشي مشكل. غادي نحتاجو ساشي ديال الخميرة من فئة 8 غرام، وساشي ديال الفاني من فئة 7 غرام. غادي نحتاجو 400 غرام ديال الدقيق، ما يعادل 3 ديال الكيسان ديال العنبة تقريبا. وغادي نحتاجو ان شاء الله 3 المعالق ديال المزهر. والطريقه سهله وبسيطه، غادي نهزو 2 معالق ديال الزبده. انا استعملت هذه ديال البواطه، ولكن اذا كانت عندكم الزبده مارغرين فخذوا منها هكاك واحد 70 غرام ولا 2 معالق، وذوبوهم ووضعوهم، كتكون احسن من هذه ديال الدهن اولا ديال البواطه. الزبده مارغرين كتجي احسن وفي الخدمه ديالها. غادي نوضع على الزبده الزيت والسكر، غادي نخلطهم واحد شويه. بالنسبه اما تخلطوا الحلوى ديالكم اولا تعجنوها في عجانه، كما يمكن لكم تخلطوها بيديكم. دائما كتجيني سؤال واش ممكن نعجنو في العجانه. غادي نوضع على المكونات ديالي بيضه وحده، واذا بغيتوا تحصلوا على كميه اكثر فما عليكم الا تضاعفوا المكونات باش هكا تحصلوا على الكميه كثيره. ما شاء الله، واخا غير هذا القوام هذا كيعطينا كميه لا باس بها. غادي نوضعوا ايضا ساشي ديال الفاني. بالنسبه اذا بغيتوا تستغناو على الفاني وتستغناو على المزهر، غادي تعوضوا بعصير، يعني بعصير برتقال اولا بقشور ديال البرتقال. والفاني ممكن تعوضوا بالسكر اللي كيكون بنكهة البرتقال، لكن الفاني مع الماء الزهر في هذه الحلوى كيجيو رائعين. بالنسبة ايضا للمزهر 3 ديال المعالق، كيعطي واحد الهشاشة، كيعطي واحد المذاق اللي زوين. بالنسبة للمزهر اذا بغيتو تعوضوه، اما كيف قلت لكم 3 ديال المعالق من عصير البرتقال اولا 3 ديال المعالق ديال الحليب اللي بغيتو. بالنسبة للكيس ديال الفاني ممكن تعوضوه هكا بقشيرات ديال البرتقال، كما يمكن لكم تعوضوه بالسكر اللي كيكون بنكهة زهرة البرتقال. الكيس ديال الخميره فئة 8 غرام غادي نضيفو على الدقيق. بالنسبه اخواتي اذا عملتوا الزبده غادي توضعوا غير كيس واحد ديال الخميره من فئه 8 غرام. اذا استغنيتوا على الزبده وعوضتوا ديك 2 معالق الزبده بالزيت، غتوضعوا كاس ديال الزيت وغادي توضعوا 2 اكياس ديال الخميره، لان الزبده كتعطي الهشاشه. اذا ما وضعتوش الزبده فغادي توضعوا 2 خمارات باش تجيكم الحلوى ديالكم هشيشه. كنبقى نضيف الدقيق بالتدريج 400 غرام بهذا الشكل. مهم تقريبا 3 ديال الكيسان ديال العنبه، يعني الكاس اللي عبرت به الزيت والسكر نفسه. قوام العجينه كيف كتشوفوا مرخوف، ماشي عجينه قاصحه، باش تجينا حليوه ديالنا هشيشه. غادي ناخذ الحليوه ديالي وغادي نكورها بهذا الشكل. كويرات انا عملتهم شويش كبارين، نتوما على حسب الحليوه ديالكم القياس اللي بغيتوها به، واش كبيره ولا صغيره. بالنسبه اذا بغيتو مباشره الكويره اللي تعملوها تشكلوا ماشي مشكل. اذا بغيتو تعملوا بحالي تكوروا الكميه كامله ديال العجين عاد ان شاء الله تشكلوها. هاد الحلوى ممكن يعني تشكلوها بهذا الشكل هذا، يعني بيديكم. كما يمكن لكم تخدموها في الماكينه كتجي زوينه بزاف. غادي ناخذ الكويره الاولى وغادي نبدا ان شاء الله نشكلها، ومن بعد غادي نفندوها في الزنجله اللي عندي مخلط مع شويه ديال النافع، عندكم الاختيار. ندو فاش ما بغيتو، اما في الزنجلان وفي النافع اولا في الزنجلان وحبه حلاوه، ولا في الزنجلان بوحدو، ولا ان شاء الله
بواحد الاقتراح غادي نعطيه لكم ان شاء الله في نفس هذا الفيديو هذا في الاخر ديالو. بالنسبه للحريبل ديالي كنخدمو مزيان فاش نبغي نحربلو، يعني كنحربلو حتى يتجمع ليا مزيان، لان راكو عارفين الزبده كتعطينا واحد الهشاشه. كنبقى هكا بحال كنخدمو مع سطح العمل، ومن بعد كنجمع بهذا الشكل هذا، وكنحاول نسد مزيان مزيان. نحاولوا هكا يعني نزيروا السده. غادي نستمروا ان شاء الله بنفس الطريقه. نطلق الحريبلات ديالي مزيان مزيان، ومن بعد نلويو بهذا الشكل. طريقه سهله، واذا عندكم الماكينه فغادي تعاونكم بزاف بزاف. واللي عندها البوق وبغات تخرج يعني الحليوه ديالها بالبوق ومن بعد تشدها فايضا مزيان. بعد ما كنحربل هكايا ونعمل على شكل هليلات، غادي ندوزهم في هذا الزنجلان. ممكن ندوزو في ماء الزهر، عاد دوزو في الزنجلان، اولا في ابيض البيض عاد دوزو في الزنجلان، اولا في الحليب عاد دوزو في الزنجلان، اللي بغيتو. بالنسبه انا غير هكايا غادي نستمروا بنفس الطريقه. كندوز هكا في الزنجلان وكنحط في الصينيه وكنحاول نلصق بهذا الشكل. كنخدم الحريبلات ديالي، خدموهم بجوج يدين باش هكا يتزيروا لكم والعجينه تجمع. ومن بعد كندوزوهم في الزنجلان ونحطوهم في الصينيه. والزنجلان كنحاولوا نثبتوه على الحلوى ديالنا باش هكا يعلق لنا بها. ندوزوها في الزنجلان وفي النافع، نحطوها في الصينيه. بالنسبه للصينيه بلا ما تدهنوها بلا حتى شي حاجه. اذا وضعتوا الزبده، اذا كانت الزبده في العجين فالحلوى ان شاء الله ما كتلصق ما حتى شي حاجه. واذا بغيتوا تفرشوا فيها الورق ففرشوا ماشي مشكل. هنا بعض الوحيدات اللي ما كيبغيش هكا الزنجلان والنافع، ممكن تلويو الحلوى ديالكم في كاوكاو كونكاستي اولا كاوكاو مهرمش، ايضا كيجي في الحلوى ديالنا رائع. ولكن كيبقى الزنجلان والنافع بالنسبه لي انا شي حاجه اللي طب كيجي زوين، حيت الحلوى كتجي هشيشه وكيجي فيه واحد القرمشه بحال ديال الكعك. وانتم عندكم الاختيار حتى هكا، يعني الكاوكاو عملتو بهذا الشكل هذا باش ما يجيش بحال الكعك. وانتم عندكم الاختيار. النافع كيكون فيه واحد المذاق اللي اجمل، وتا هاد الحليوات هكا بالكاوكاو كيجيو مزيونين وهشيشين ان شاء الله. غادي تشوفوهم معايا. من بعد ما عمرت اللاطه ديالي بهذا الشكل، غادي نشعل الفران مشعول غير من الاسفل. غادي ندخل الطاوه ديالي حتى طيب ليا الحلوى وتبدا تحمر من الاسفل ديالها. عاد غادي نحمرها على الوجه. اذا كانت في الحاجه يعني الحلوى ديالي اذا كان ناقصها الحموريه غادي نحمر. بالنسبه اذا كان عندكم الفران ديال الضو، دائما خدموا يعني المروحه اذا كاينه في الفران، وشعلوا غير من التحت حتى كطيب، وكتشعلوا واحد شويه تحمر الحليوه ديالكم من الفوق، اولا تشعلوا من الفوق ومن التحت. النار اللي ناقصه تخدموا المروحه باش هكا الحراره توزع والحلوه ديالكم تجي كلها بنفس الحموريه. الحليوات ديالي من بعد ما خرجناهم من الفران كيكون هذا شكلهم، كيجيو بسيطين ولكن رائعين جدا. بالنسبه لي بالزنجلان كيف كتشوفوا كيجيو هكا بحال الكعك مزيون، واللي بالكاوكاو ايضا كيجيو مزيونين. ممكن تزيدوهم. بالنسبه لي بالكاوكاو اذا وضعتوا الكاوكاو فممكن تزينوا اما بالسكر الثقيل اولا تزينوا هكايا بخطوط الشوكولا، عندكم الاختيار. حلوى كتجي هشيشه اكثر من القياس. الكعك كيجي رائع تماما، فيه القرمشه بحال اللي كنشريو تماما رطب مقرمش، فيه قرمشه من برا عجيبه، فيه مذاق اللي اش غادي نقول لكم رائع بمعنى الكلمه. قرمشه واحد اللذه عجيبه. نتمنى من كل قلبي تجربوه تردوا عليا. كنتمنى يكون واضح لكم في الصوره. كنحاول باش نقرب لكم تشوفوا كيفاش شنو عامل من داخل زوين بزاف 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 بزاف. كنتمنى دائما نكون عند حسن ظنكم. اي سؤال او لا اي استفسار الف مرحبا بكم والف مرحبا. نراهن الاشاره باش نجاوب على جميع التساؤلات. كنتمنى
ربي ما يحشمنيش معكم، وكنتمنى لكم دائما دوام الصحة والعافية. تهلاو لي فراسكم، استودعكم الله.